مرحبا يا دكتور محمد، وفقك الله. إذا نبدأ بالقراءة. نحن المرة الماضية في الاستعاذة. اليوم قرأنا الفاتحة؟ لم نقرأ الفاتحة. نبدأ بالفاتحة إذا. أحسن. You can translate anything. So, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. There is no end for learning and increasing our knowledge. Even sometimes we think that we're teachers, we're imams, but we need to continue to increase our knowledge. So this is my opportunity to benefit from our Sheikh Abdul Salam. بارك الله فيك. بارك الله فيك. طيب نبدأ بالاستعاذة فالبسملة ونقرأ الفاتحة. So inshallah today we will do الاستعاذة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, and then we will do بسم الله الرحمن الرحيم, and we'll complete سورة الفاتحة إن شاء الله. نعم. الاستعاذة لابد أن يأتي بها الإنسان في أول القراءة، لأن الله سبحانه وتعالى نص على هذا في سورة النحل، فقال فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وبعضهم قال فاستعذ، هذا أمر يدل على الوجوب، الأصل أنه يدل على الوجوب. بعضهم قال هو للاستحباب، لكن الأصل أن يلتزمه الإنسان. كيف يمكن أن يبدأ القرآن وكيف يظن أنه يبدأ القرآن والشيطان سيسمح له؟ الشيطان يحاول أن يشغل عقله، أن يشغل فكره، أن يبعده، أن يأتي بالملهيات. فإذا استعاذ الإنسان بالله من الشيطان فقد لجأ وتحصن وحمى نفسه من أن يعبث الشيطان به. لذلك لابد أن يأتي بالاستعاذة. والشاطبي رحمه الله تعالى قال إذا ما أردت الدهر، يعني في أي لحظة من لحظات الدهر تقرأ فاستعذ جهارا من الشيطان بالله من الشيطان جهارا. نعم. So Sheikh says a lot in details that why we need to do isti'adha, but in short, if we say أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, shaitan will stay away from us. We keep shaitan away, so shaitan does not divert our minds and distract us. So then we can focus to the book of Allah subhanahu wa ta'ala. بارك الله فيك. إذن نبدأ بالاستعاذة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعدها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جيد. إذن الهمزة هذه تحتاج إلى تحقيق مع تبيين ترقيقها ومنع جريان الصوت فيها، لأنها من حروف الشدة. شديدها لفظ أجد قطم بكت. إذن أعوذ، ولذلك ابن الجزري نص عليها في الجزرية، قال وهمزة الحمد أعوذ. أعو. طيب إحنا في الهمز ثم ننتقل إلى الواو. ماذا؟ شيخ نعم. نقول الهمز لابد من التحقيق من تبيين صوته، تمام؟ ولا بد من منع جريان الصوت فيه، منع جريان الصوت. يعني عندما تقف عليه أنت يتضح المسألة، فتقول منع جريان الصوت أي ما يمتد الصوت امتدادا. أيوة بس هذا إذا سكنت. لكن أما هنا فهي متحركة فستقول أعو. طيب. وهي أيضا حرف مجهور. إذن اجتمع مجهور، هي أيضا حرف مجهور اجتمع فيها منع جريان النفس ومنع جريان الصوت. إذن حرف مجهور من جهة وحرف ماذا؟ شديد. طبعا إذا اجتمعت هاتان الصفتان ينتج شيء آخر، بس تستطيع أن تترجم هذا إذا أحببت. So when we say the letter A, so if the letter A Hamza has a sukun. أيوة، تفترق عن حرف الA في اللغة الإنجليزية. نعم. ليس مثلا أهد. ليست أهد. أعو هي أقوى من الآ الإنجليزية. أيوة. So that we continue to breathe, we don't stop breathing.
الهمز لا يجري معه النفس، لا يجري معه لا. النفس. يعني فقط النفس مهمته أن يأتي بالصوت فلا يزيد في الصوت ولا يزيد في النفس، لا نفس ولا صوت بعد النطق. After pronouncing, أيوة. no breathing and no sound. تمام. يعني لا صوت ولا نفس. فالصوت إذا بقدر النفس فقط الخارج. إذا وينتبه إلى ترقيقها، هي مرققة ليست مفخمة. لا يقول أعوذ أعوذ، وإنما أعو. طيب. So Sheikh, I have a question. عندي سؤال. عندما when we say فتحة كيف نتلفظ؟ هي مفتوحة الآن. شوف هي مفتوحة، قلنا مع الفتح إذن يلزم فتح الفم. كما قال الطيبي: وذو انفتاح بانفتاح للفم يتم. وذو انفتاح بانفتاح للفم يتم. فتقول لاحظ الآن انفتاح الفم وليس كأنه ميت. سؤال شيخ. في اللغة الإنجليزية هم يتساهلون عندما يتكلمون، مثلا يقول لك أنيج يأتي بها سريعة. لابد هنا من التحقيق، ولذلك يفتح الفم. طبعا لا يفتح فتح لا يفتح فتح واسع. with فتحة شيخ، مع الفتحة لو أفتح مثلا لا ينبغي تبين للطالب. أيوة لا ينبغي أن يقول بهذه الطريقة، إنما هي أيوة هكذا إلى الأعلى مشوبة بشيء من التفخيم، وهي ليس فيها تفخيم. صح. لأن التفخيم هذا الفم، التفخيم هو يحصل تقعر في الفم بهذا الشكل. أي نعم. So the students, if we say that that is very similar to this tafkhim sound, like heavy sound. قريب من التفخيم. ثقيل صحيح. صوت very heavy, strong sound, heavy. But if we say the mouth is still open, but it is هكذا الانفتاح أفقي. أعوذ ولكن لا يطيل. بعدين إيش تنتقل إلى العين مباشرة. أعوذ. هذا معنى أنه ما في صوت وما في نفس، لا يوجد صوت ولا يوجد نفس، لأنك تنتقل مباشرة إلى الحرف الثاني. After right away we are pronouncing to the عين. to the letter عين. ستنتقل إلى العين. نعم. طيب إذن أعوذ. طيب. أعوذ. أحسن. وإذا وصلنا إلى الواو، هذه العين عليها ماذا؟ ضمة. يوجد على العين ضمة. هذه الضمة تمد، تصبح حرف مد، التي هي الواو المدية. الواو المدية حقيقتها عبارة عن ضمة مضاعفة بمقدار حركتين من الضمة، صح؟ فإذا أعوذ. وعندما تنطق الضمة المضاعفة هذه التي هي الواو المدية أو التي تسمى الضمة الطويلة، يمكن أن تترجم. نعم. So when after pronouncing the عين has ينبغي أن تنتقل إلى العين. We should right away move to عين, letter عين, and then letter عين has this long length, the long sound, stretching sound. Stretching is mud. So so when we say so our mud, the round the lips should be round shape. إذا تقول أعو. لاحظ ضم شفتين. أعو. أيوة. أعو. بعض الناس يقول لك أعوذ بالله. أعوذ. لا ينطبق. لا ينطبق. وبعضهم some people they say like أعوذ بالله. أيوة بعض الناس في العين قبل نحن في الواو نتكلم عن سنعود إلى العين. أنت الآن نطقتها بطريقة تحتاج التعليق عليها. نعم. إذن بعض الناس يقول لك أعوذ أو المؤمنون. ليس هكذا. مؤمنو. أعو. So we should pronounce dhamma with our the lips are round shape, circle. Something like that. ليس أيوة ليس انطباق كامل. ليس أعو وليس هكذا، إنما أعو. قريب. أعو. Closer to that.
والحرف بعد كما قلنا أن الطيبي رحمه الله تعالى قال: والحرف بعد الضم لن يتم إلا بضم الشفتين. أعو. أعو. الآن نعود إلى العين، لأنك أعد لي اقرأ العين. Some people they say like أعو أعوذ. العين حرف لا يوجد في اللغة الإنجليزية وفي كثير من اللغات. Yeah. A lot of, and especially in English we don't have عين. وهو يوجد غالبا عندنا نحن في اللغات التي تسمى اللغات السامية. I think only in Arab, in English عين. أنا أظن اللغات السامية يعني مثلا العبرية فيها العين فيما أظن maybe some of the languages like الآرامية Aramaic. لكن في الإنجليزية لا يوجد عين. عدم وجود العين هو جعل هناك مشاكل كثيرة في النطق الإنجليزي حتى لبعض الأعلام عند النصارى. يعني يصبح نطق العين عندهم إما أ أو إي، مثلا عيسى. يعني a lot of people say Isa. مثلا even when we talk and give a talk and or we say Isa. وأنا أعتقد أن هذا أوجد تحريف قديم نتيجة لغياب هذا الحرف. إذن هذا الحرف يحتاج إلى اهتمام من غير العربي، ويحتاج إلى اهتمام من العربي. هذه الأيام حتى العربي يشبه الأعجمي هذه الأيام. especially a lot of our young students. صلينا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن يقول أعو وليس أو مثلا، وليس ماذا كيف نطقتها أنت؟ أعوذ بالله. أعوذ بالله. أعوذ بالله. أعوذ بالله. هذا كثير عندنا. كثير عند غير العربي، لأنه غير معتاد على العين. فالذي غير معتاد على هذا النطق يحتاج أن يهتم به، حتى يهتم به. لو تترجم هذا لابد أن يتكلف له. So we have to really focus and pay special attention to pronounce the letter عين. So مثل العضلة، أنت حتى تنمي العضلة تحتاج أن تجتهد. How we shoulder, we have to use our muscle to pronounce this letter. You must practice your muscle to be stronger. تحتاج أن تدرب نفسك لتكون قويا، كذلك ينبغي أن تريض. Sheikh says that that is like exercise. If you exercise like become عين, so is very different than عين, so we have to work on it inshallah. طيب أعوذ. نعم أعوذ. أيوة أعوذ ذو. الذال تخرج من أين؟ طرف اللسان مع اللسان. أيوة مع الأسنان. الذال مع أطراف الثنايا العليا. أيوة مع أطراف الثنايا العليا من طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا. الذال أعوذ. والذال أخت الثاء من نفس المخرج. الذال والثاء والضاء 3 حروف من نفس المخرج. ما الذي يحدث؟ أن الناس يخلطون بين الذال والثاء، فربما صلينا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ربما أتوا بهمس في الذال فأصبحت كأنها ثاء. همس يعني نفس، بينما الذال لا يوجد فيه نفس، هي من حروف الجهر وليست من حروف الهمس. نعم. So ثاء, letter ثاء, we continue to do the jarayan, the airflow. The jarayan is airflow with ثاء. Not with dhal. Not with that. So even though they're both soft and from the same, they're both soft letters and also same spot. But dhal, there is no airflow, so we stop the airflow. إذن أعوذ وليس أعوث، ليس أعوث، أعوذ ذو ذ وليس الث. أعوذ أعوذ. أحسن. أعوذ بالله. يلا اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. الرجيم ليس الرجيم. ليس الرجيم. الرجيم. أيوة هذا يسمى إخلاص الكسر، أن تعطي الكسر حقه، فتقول الرجيم لأن هذه الكسرة الطويلة التي هي تحت الجيم وأصبحت مادية بعد ذلك هي مادية. So when we say رجيم, we should make the kasra very clear.
So sound with, yeah. رجيم رجيم. يعني تكون فيري كلير يعني ايش؟ كسرة خالصة. خالصة. ايوه نقية وصافية، اريد ان اقول نقية وصافية، لا يوجد لها شوائب. Clear makes everything in English. Everything is clear. Everything. خالصة ونقية وصافية. Not mixed with anything. نعم. صلينا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. طيب إذن الرجيم الرحيم العظيم، ها كلها الأليم، وليس الرجي ليس هكذا. الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا بأس، بس هذه الرجيم تحتاج إلى زيادة تدريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم، الرجيم يعني المرجوم المبعد من رحمة الله. طيب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. البسملة بسم الله بسم الله، مش ليس بس. نعم. ليس بس. ما هي هذه؟ يعني واحد لا يقول أنت الآن جالس تقول بس يعني البسس، يعني القطط. نحن الآن في درس تجويد لابد أن نقطع الكلام لأجل أن نعرفها، لأن بعض الناس يحول هذا إلى نكتة، لا ينبغي أن يحولها إلى نكتة. صلينا على رسول الله. إذا لا يقول ب، وإنما بي كسرة بسم الله. بيور كسرة نقية. بسم الله. بي. أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. أحسنت، تمام. الحمد لله رب الحمد لله. لابد أن الآن الكسرة نحتاج معها إلى أمرين حتى نعطيها حقها. الأمر الأول إخلاصها، أن تكون خالصة كلير. نعم. الأمر الثاني إعطاؤها وزنها، يعني لا تجعلها مختلسة. نعم. لا تجعلها مختلسة. عرفت معنى مختلسة؟ الآن هذا قدر الكسرة مثلا. هذا الكسرة أنت لا تجعلها فقط هكذا، هي هكذا مثلا إذن أولا أن تخلصها، وثانيا أن تعطيها ماذا؟ حقها، وزنها. فلا تقل ولا تقل الحمد الحمد لله لا الحمد لله. أترجم هذا. So when we say alhamdulillah, it shouldn't sound like le. It should be li. ممتاز. هنا أعطينا الكسرة حقها وأعطيناها أعطيناها حقها وأخلصناها. So clear and not mixed with anything. The sound should be not le, it should be li. أيوة. وأعطيناها حقها. ما معنى حقها؟ يعني طولها فلا هي أطول، فلا نقول الحمد لله، هذا خطأ. Not too long, not too short. not too short. أيوة. هذا قدرها. أيوة. هذا قال ذلك قال الخاقاني رحمه الله تعالى: فذو الحذق معط للحروف حقوقها إذا رتل القرآن أو كان ذا حدر. معط للحروف حقوقها، مثل ما الإنسان يقول لك والله أنا أعطيني حقي الراتب ولا الإرث بدقة لا تنقص ولا تزيد. كذلك الحرف. So every letter has its right. Like, you know, humans have human rights. Human rights. Human rights. So the letters have their rights. So duration, that is short, long, clear sound, short sound. إذن هكذا. الآن ينبغي أن تلاحظ خطأ شائع. متى الكسرة هذه المسكينة تتضرر؟ متى لا تأخذ حقها؟ إذا وجدت الضمة قبلها أو بعدها. إذا وجدت الضمة هذه تأكلها، تبطش بها. If there's a dhamma before kasra or after, then usually the problem. وكذلك إذا وجدت الضمة الكسرة الفتحة نفس الشيء. الكسرة هذه مسكينة غالبا يخسف بها في الوسط. Kasra, a lot of times we forget to give kasra's rights. So we have to, because kasra is weak. فنحن نعطي الكسرة حقها، لابد أن ننصف الضعفاء.
بارك الله عليك يا شيخ. قال ماذا؟ شوف انظر، الحمد هذه ماذا؟ ضمة. ضمة. بعد لي ماذا؟ كسرة. كسرة. لله ها؟ لله. بس لاحظ، الحمد لله. الآن الحمد الضمة لأنها موجودة تقول الحمد لله، خطأ. الحمد لله لا، مش لي. طيب الحمد لله لابد، هذا اختلاس، يسمى اختلاس وعدم إخلاص للكسر. الحمد لله. طيب. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. أعد هذه، أعدها. الحمد لله رب العالمين. الآن أيوة، احنا في رب العالمين. كيف رأيكم بهذه؟ هذا مختلس. اختلاف. أحسنت، هذا اختلاف. نعطيها حقها، هذه كسرة، صح ولا لا؟ نعم. هو أنت مع المدى خلاص يصبح عندك حس نقدي لنفسك، ولذلك قلنا الذي يريد أن يستفيد استفادة عظيمة ويفيد نفسه دائما يصور بالكاميرا. هذا نحن قلنا الشيخ الإيش؟ الصالح. الشيخ أيوة، الشيخ صالح المرآة، مثل ما قال شيخنا الشيخ أيمن ذكره الله بخير ذكر. الشيخ الصالح هو المرآة، فينظر في المرآة. الآن الأكثر صلاحا من المرآة الكاميرا، لأنك تسمع وترى وتعيد. وليس بينه وبين إلا رياضة امرئ. As I was reading, the first one is Alhamdulillah, so I made it more clear. Alhamdulillah. أيوة. لكن ينتبه لا يقف عند الضمة. لا يقول الحمد لله، لا يقرأ الحمد لله. Keep the flow like الحمد لله أعدها لي لأنه الدال فيها شيء. الحمد لله رب العالمين. رب. الآن أنت تكسر الباء ثم تنتقل إلى بعد الباء ماذا يوجد؟ اللام رب العالمين، اللام الساكنة، لأنه لا توجد الألف التي هي التعريف. الهمزة الوسط سقط. We need to do a lot of practice, exercise. We continue to exercise. يعني التمرين هو فقط في البداية، وبعد ذلك يكون كل شيء سهل. Everything is going to be easy. وكل ما تدربت لك أجر عظيم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي يقرأ القرآن وهو عليه شاق له أجران. So الحمد لله رب العالمين. أنا أريدك بعد التسجيل هذا تسمعه بعد ذلك.